الله وشفت يا عبد الرحمن، عجزت يا واد مسرع ميته وكيف، عاد اللي يعجز في بلاده غير اللي يعجز ضيف. هلكوك النسوان، شفتك مرة في التلفزيون ومرة وروني صورتك في الجرنان، قلت كبر عبد الرحمن. امال انا على كده مت بقالي 100 حول، والله خايفة يا وليد القعدة للطول. مات الشيخ محمود وماتت فاطمة بجنديل واتباع كرمة بغبان، وانا لسه حية وباين ححية لسه كمان وكمان. عشت كتير، عشت لحد ما شفتك عجزت يا عبد الرحمن، وقالوا لي قال خلفت، وانت عجوز خلفت يا اخوي وبنات، امال كنت بتعمل ايه طيلة العمر اللي فات؟ دلوقتي ما فوقت وجايبهم دلوقتي تعمل بيهم ايه؟ على كل اهي ريحة من ريحتك على الارض يونسوا بعض. ماشي يا عبد الرحمن، اهو عشنا وطلنا منك بصة وشمة، دلوق بس ما فكرت في يامنا وقلت يا عمه. حبيبي انت يا عبد الرحمن، والله حبيبي وتتحب، على قد ما سرقاك الغربة لكن ليك قلب مش زي ولاد الكلب اللي نسيونا زمان. حلوة مرتك وعويلاتك ولا شبهنا؟ سميتهم ايه؟ قالوا لي آية ونور، ما عرفش تجيب لك حتة واد؟ ولا اقول لك يعني اللي جبناهم نفعونا في الدنيا بإيه غيرش الإنسان مغرور؟ ولسه يامنا حتعيش وحتلبس، لما جايب لي قطيفة وكستور كنت اديتهمني فلوس اشتري للركبة دهان. أباي ما مجلع قوي يا عبد الرحمن، ببدأ أنا ليا 6 سنين مزروعة في ظهر الباب، لم طلوا علي أحبة ولا أغراب، خليهم ينفعوا أعملهم أكفان. كرمش وشي فاكر يامنا فاكر الوش، اوعى تصدق هالدنيا غش في غش، اذا جاك الموت يا وليدي موت على طول. اللي اتخطفوا فضلوا احباب صحيين في القلب كأن ما حدش غاب، واللي ماتوا حته حته ونشفوا هم حيين، حتى سلام عليكم مش بتعدي من بره الاعتاب. اول ما يجيك الموت افتح، اول ما ينادي عليك اجلح، انت الكسبان اوعى تحسبها حساب، بلا واد بلا بيت ده زمن يوم ما يسدو كذاب. سيبها لهم بالحال والمال وانفد، اوعى تبص وراك الورث تراب وحيطان الايام طين، وعيالك بيك مش بيك عايشين.